ملعب الظفره واستاذ حمدان بن زايد لعبها الاسماعيلي راح يمشيها، مشاها بذكاء عبد الله لعبها خريبين، يا سلام كره الان للوحده اسماعيل بيلعبها سلام، انت ثروه وطنيه يجب المحافظه عليها، لازم لكن استرجعها سمعه، لعبها ممتازه حلوه لعبد الله، عبد الله لفابيو سلام. نادي الظفره في اللقطه الماضيه كره ملعوبه عاليه وعرضيه، كره سلام ظفراوي يسجل بافلوف هدف تقليص الفارق.